السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في إطار مواكبة تلاميذ السنة الثانية بكالوريا شعبة علوم الاقتصاد والتدبير وإعدادهم للامتحانات الوطنية، إيكوفاين كتقدم لكم درس في مادة الاقتصاد العام بعنوان لا بوليتيك مونيتير. هذا الدرس اللي كيتعتبر من أهم دروس السنة الثانية واللي غادي تلقاوه في مواضيع الامتحان الوطني. في هذا الفيديو غادي نهضروا على ثلاثة ديال العناصر. أولا غنشوفوا لو مارشي دي كابيتو، ثانيا غنشوفوا لو مارشي مونيتير، وأخيرا غنشوفوا لو مارشي فينونسي. بالنسبة للنقطة الثانية غنشوفوا لو مارشي دي كابيتو. هاد النوع ديال لي مارشي دي كابيتو كيندرجوا في اطار ما يسمى بالتمويل المباشر او لا فينونس انديريكت، وهنا غادي نشوفوا الهيكله ديالو. نبداو بلو مارشي مونيتير. Le marché monétaire est un marché des capitaux à court terme et où les institutions placent leur avoir ou empruntent à court terme, c'est-à-dire moins d'un an ou de 2 ans. يعني هاد السوق كيحاولوا فيها المؤسسات يستثمروا الأصول ديالهم والأموال ديالهم أو يقترضوا على المدى القصير. يعني إلا كنتي بغيتي تستثمر كتستثمر على المدى القصير، ولا بغيتي تسلف كتسلف على المدى القصير. وكنقولوا المدى القصير يعني واحد المدة اللي ما كتجاوز سنة أو سنتين. بالنسبة للمارشي فينونسي، c'est un marché des capitaux à long et à moyen terme. On l'appelle aussi bourse des valeurs موبيليير. يعني هو واحد السوق مالي طويل أو متوسط الأجل، كنسميوه أيضا البورصة ديال القيم المنقولة. شنو كنقصدوا بالقيم المنقولة؟ هما الأسهم والسندات. يعني أن الشخص اللي كيبغي يستثمر فلوسه ولا الشخص اللي كيبغي يتسلف كيدير هاد العملية ديال السلف ولا العملية ديال التوظيف أو الاستثمار لواحد المدة طويلة بزاف. بالنسبة للأسهم والسندات غادي نشوفوا التعريف ديالهم باغ لا سويت. مناش كيتكون لو مارشي مونيتير؟ كيتكون من لو مارشي انتر بانكير، وكيتكون ايضا من لو مارشي دي تيتر دو كريونس نيغوسيابل. لو مارشي فينونسي كيتكون من لو مارشي بريمير اللي هو لو مارشي اسمه سي لو مارشي دو نوف، وكيتكون من لو مارشي سكوندير او دوكازيون. اش كنقصدو بلو مارشي انتر بانكير؟ Les banques échangent entre elles des liquidités et où la banque centrale intervient également pour injecter ou pomper des liquidités. يعني هنا الأبناك كتبادل السيولة مع بعضها. يعني البنكات اللي عندهم فائض في السيولة كتسلف الأبناك اللي عندهم عجز أو نقص في السيولة. ممكن هنا البنك المركزي يدخل. امتى كيدخل البنك المركزي؟ كيدخل باش يزيد السيوله في هذا السوق الا شاف بان كاين واحد النقص كبير، ولا يسحبها الا بان ليه بان كاين واحد الفائض ديال السيوله كبير. علاش؟ لان كنعرفوا الا كان عندنا واحد الفائض كبير ديال السيوله ممكن يخلق هنا واحد المشكل ديال ارتفاع الاسعار ولا الانفلاسيون. بالنسبه لي مارشي دي تيتر دو كريونس نيغوسيابل، هنا كاين عندنا واحد المؤسسات، واحد المجموعه ديال المؤسسات، ممكن نقولوا لا بنك، الابناك، الشركات او الدوله. يعني فاش كتعاني هاد المؤسسات من نقص في السيوله وكتبغي تمول الحاجيات ديالها من السيوله، شنو كدير؟ كدير واحد الاصدار، كتصدر واحد الوثيقه ولا سند. بهذاك السند كتعترف فيه بالدين تجاه الشخص اللي شراهم. كيشريهم لواحد الاجل مقابل واحد النسبه ديال الفائده كيتفاوضوا عليها، يعني كيتفقوا عليها. جينيرالمون عندنا هنا 4 ديال لي تيتر. كاين سكون ابل لي بون دو تريزور نيغوسيابل. هادو سو سون دي بون كي سون ايمي بار ليتا. عندنا لي بيي دو تريزوري، هادو سو سون دي تيتر ايمي بار لي زونتربريز. Les certificats de dépôt, ce sont des titres émis par les banques. Et enfin, les bons de société de financement, ce sont des titres émis par les sociétés de financement. بالنسبة للمارشي financier, قلنا كيتكون من le marché primaire ou le marché secondaire. بالنسبة للمارشي primaire, lorsque
Les transactions portent sur de nouveaux titres financiers, actions et obligations. يعني المعاملات اللي كتوقع في هذا السوق، يعني البيع ولا الشراء، عندها علاقة بأسهم دي زاكسيون وسندات دي زوبليغاسيون اللي غادي نتداولهم لأول مرة. يعني أن العملية ديال البيع غدار على واحد السند ولا واحد السهم اللي مازال جديد، يلا تصدر وعاد غادي نبداو نتعاملوا به. بالنسبة لو مارشي secondaire, lorsque les transactions portent sur des titres financiers déjà existants sur le marché. يعني أن المعاملات ديال البيع والشراء هنا كتعلق بواحد المجموعة ديال الأسهم والسندات قديمة، يعني ديجا كانت في السوق. يعني هنا كنديرو ما يسمى بإعادة البيع ديالها أو الشراء ديالها، داكشي باش سميناه لو مارشي دوكازيون. لي زاكسيون أو السهم هي واحد الحصة ولا واحد الجزء من رأس مال ديال واحد الشركة كتعطي المالك ديالو الحق في واحد النسبة من الأرباح ديال ديك الشركة. دونك سي اون بار دو كابيتال رابورتور دو ديفيدوند، حصة من رأس مال الشركة اللي كتعطي المالك ديالو الحق في واحد النسبة من الأرباح. بالنسبة لي زوبليغاسيون أو السندات، سو سون دي تيتر دو كريونس رابورتور دانتيري، يعني هي واحد الوثيقة كتعترف فيها المؤسسة اللي صدرتها بأن عندها واحد الدين تجاه الشخص اللي شراها مقابل واحد النسبة من الفائدة. كنشكركم على حسن المتابعة ديالكم. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع صحابكم ودعمونا بلي لايك ديالكم، وإلا عندكم شي تساؤل خليوه لينا في لي كومونتير.